اسمع، رانا في وقت ما تقوليش علاش يحسدوني وانا ما عندي والو. صدقني رانا مع شي عباد يحسدوك على اصلك وعلى ضحكتك وعلى صحتك وعلى تربيتك وعلى رزانتك. نهار يبيعك خوك ويسمح فيك لعدوك، ثم تعرف علاش عمك ما بقاش مع ابوك. ونهار اللي يغدرك القريب تولي تشوف في ضربة البراني دواء. ونهار اللي يديروا فيك كلش احبابك وماليك، ثم تسمح واش داروا فيك البرانية. انا نقول له ça y est يا قلبي، راني رشيت من الغدرات. هو يقول لي واش عقبت؟ راهم غير زوج ضربات. انا نقول له والله غير عييت والفرحه مازالت ما جات. وهو يقول لي دير روحك نسيت وماشي اللي طاح بقلبه مات. انا نقول له معاك باصيت ولحمي طايح فتات. وهو يقول لي تبعني وين مشيت وما تثقلش الخطوات. وانا تبعت وتقول عميت وزدت على روحي الكيات. هو ما ربح وانا ما تهنيت، وفي زوج تحرقنا بنار ما طفات. جا النهار اللي قال عقلي ça y est اجبد عليهم وارتاح، وقلبي مازالت غيظات التكليحة. عقلي يقولي زمان خلاص مشى وراح، وقلبي يفكرني باللي انا اللي كنت ذبيحة. العقل يقول لي راهم كي الورق اللي من الشجر طاح، والقلب مازال له بجمر حالف يخلف الضربة بطريحة. العقل يقول انسى وداوي الجراح، والقلب والله ما يبرى غير لا دير فيهم حالة وفضيحة. الله يهدي.